بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. صدق الله العظيم. لا تعبدون ولا أنتم عابدون أعبد ولا أنا عابد ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. ما شاء الله. ما شاء الله.